الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فإن شاء الله في هذا الفيديو غنديرو لا كوريكسيون ديال ليكزارسيس 3 اللي كنا درنا و 4 إن شاء الله. ألوغ عندنا هنا في لا كيسيون ديال السؤال ديال ليكزارسيس 3 قالنا سيدي كالكولي دي دو فاسون ديفيرون أو العربية احسب بطريقتين مختلفتين. داكوغ، هنايا خصني نحسب بجوج طرق وفي الطريقتين بجوج خصك تخرج ليا لا ميم غوزيتير، تخرج ليا نفس النتيجه. داكوغ، غنبداو مع اول اوبيراسيون اللي هي عندنا 12 فاكتور 9 موان 4. اول طريقه هي اللي درنا في الفيديو السابق اللي شرحنا ديال الكوغين، البارتي الثالثه ديال الدرس اللي هي توزيع الجداء الى مجموع. دونك هنايا تنضرب اللي هي 4 فاكتور ا بلس بي بلس ك فوا بي، هذيك هي اللي غنطبقو. دونك هنا غنضرب 12 فوا 9 هي الاولى. داكوغ، 12 فوا 9. ابخي كنحط هاد الموان اللي كاين هنا، من بعد كنرجع عاوتاني ل 12 كنضرب في 4. هادي هي الريغل الفينال اللي درنا في الدرس. دونك هنا غنضرب 12 فوا 9 عطينا 108 موان هنايا ضربنا هادي عطينا 48. 108 ناقص 48 تعطينا 60. لا دوزيام فاسون ولا الطريقه اثنان، هذا حساب كبير سون بارونتيز ولا افيك بارونتيز افيك لي بارونتيز. دونك حساب باقواس تكتب القاعده اسبقيه من داخل الاقواس. اون كومونس بار لي كالكول اونتر لي بارونتيز. هنايا كاين شي واحد يسولوني شنو الاشاره اللي كيدير هنا. كاين شي واحد كيمشي كيدير زائد كاين كيدير ناقص. لا، قلت لكم ديجا في الدرس ان ما كتكونش عندنا اشاره كتعني هذه انه هناك ضرب وهناك ضرب. بحال هنا 24 اكس اش كاين هنا، واخا هنا كاين ضرب، اما تنديرو 24 اكس اما 24 بوان اكس اما 24 اكس. داكوغ، ولكن بين الاعداد المعالم لا، ما تنديرش 23 راه ماشي هي 2 فوا 3، ماشي هي 2 بوان 3. داكوغ، الا كان عندنا واحد مجهول واحد معلوم، ولا كان عندنا بجوج انكوني يعني بجوج مجاهيل. دونك هنا قلنا غنطبقوا لي بارونتيز. دونك كنفيكسي هاد العمليه 9 ناقص 4 تعطينا 5 ياك، و 12 فوا 5 تعطينا 60. اش كنلاحظوا خرج لا ميم غوزيطا. دونك عندي انا الطريقه صحيحه. دونك انا عندي اجوبه صحيحه. هنا خرجتهم باش ما يكونش الفيديو شويه طويل. دونك هنا الطريقه الاولى بروميير فاسون كما شرحناها هي الطريقه ديال القاعده درنا في الطرف. دونك كنضربناه في فوا 8 تعطينا 78، ومن بعد ندير موان 9 سوا 5 تعطينا 45. ابخي ما بيناتهم عطينا 27. درنا لا ديفيرونس اونتر بيناتهم. بي بنفس الطريقه اللي شرحنا بها حتى هي كومونس بار لي كالكول بارونتيز. دونك 8 ناقص 5 تعطينا 3، 9 فوا 3 تعطينا 27. هنا لا ميم شوز، واخا يكون عندنا 3 الاعداد 4 الاعداد كندير هكا نضرب في هادي عاوتاني نرجع هادي، يعني نفس القاعده. واخا يكون عندنا رابع نزيد نضرب حتى نسالي اون فوا نسالي ما لقيتش شي عاد اخر صافي تنحبس. ها ضربت في هذا حطيت الاشاره، ضربت في هذا حطيت، ضربت في هذا حطيت، مابقاش نضرب صافي ساليت. دونك هنا عندنا الحساب بدون اقواس ياك. اسبقي اش كتقول القاعده؟ الاسبقيه للضرب والقسمه. دونك نسبق الضرب ونسبق الضرب ونسبق الضرب. اسبق الضرب بين 10 فوا 2.5 عطينا 25. هنا عفوا هنا كاين خطا. او ما بديناش تيبدا. وي هنايا ما بديتش تيبدا. هنا راه 65 حيت عندنا هنا انا حسب ليا 60، انا حسب ليا 4.5 هي 65. دونك 65 بلس 25 كتعطينا 90. 90 موان 3 تعطينا 50. لا ميم شوز بالنسبه هنايا. دونك هنا 7 9 موان 6 ديزولي. دونك هنا عطينا 60. الوغ كما شرحنا هنايا، من بعد رجزنا الضرب 10 فوا 16 65. 10 فوا 3 تاع 30. ابخي هنايا عندنا حساب بدون اقواس. هنا عاوتاني اسبقيه الضرب والقسمه، بما انه ما كاينش الضرب والقسمه كنرجع عمليه من اليسار اليمين. داكوغ، يعني كندير 25 بلس 65 تعطينا 90. ابخي كندير ناقص 30 نحطها تعطينا النتيجه 60. داكوغ، هنا بنفس الطريقه حساب
به اقواس تسبق لي داخل اقواس عندنا 3 عمليات اوتوماتيكمون يكون عندنا جوج من بعد اذا كانت الاعداد. دونك كنجد العمليات من اليسار لليمين حيت داخل الاقواس عاوتاني ديما اون كومونس بار لا مولتيبليكاسيون ديفيزيون. بما انه ما كاين لا مولتيبليكاسيون ديفيزيون كنجد العمليات من اليسار لليمين. 2,5 بلس 6,5 غتعطينا 9 moins 3 و 9 moins 3 عطينا 7 و 10 fois 7 عطينا 60. داكوغ ننتقلو دابا لوبيراسيون دي. دونك عندنا هنا في لوبيراسيون دي هنا 5,7 fois 7 5,6 fois 7 plus 5,6 fois 3. دونك هنايا هادي اوبيراسيون سون بارونتيز كتقول القاعده اون كومونس بار لا مولتيبليكاسيون ديفيزيون. انا باقي الضرب والقسمه. دونك هنا غنضرب 5,7 fois 7 تعطينا 39,2 عاوتاني 5,6 fois 3 تعطينا 16,8. دونك هنا الا جمعنا بيناتهم عطينا 56. الطريقه الثانيه هي اللي غنخدم دابا هي العكس ديال القاعده. هنايا لاحظتوا معايا هنا اش درنا ما يسمى بالنشر ديفلوبمون والعكس كيتسمى الفاكتوريزاسيون. غتقراو هادشي في الدرجه. هنايا هنا اش درنا طبقنا القاعده ياك. راه قاعده بما ان هذه كديرها ايغاليتي يعني هذه كتساوي هاد. دونك يمكن نرجع بالعكس. اش كتلاحظ هنا حتى واحد اللي كيتعاود 12 كنكتبو مره واحده تنفتحوا واحد القوس. الا حيدنا جوج من هنا تبقى 9. داكوغ كتبنا 9. الا حيدنا عاوتاني جوج من هنا تبقى 4 هي هادي. داكوغ هي نفس القضيه هنا. شنو واحد اللي كيتعاود مزيان 5,6 هو اللي كيتعاود ياك. نفتحوا قوس. الا حيدنا هنا تبقى 7 نحطوا هاد الاشاره بيناتهم اللي زايد. ولا حيدنا هنا تبقى 3. الله يبارك. دونك 5,6 فوا ونجد العمليه هنا حيت هذا حساب بها اقواس باقي داخل اقواس. بعد 3 عطينا 10 وهنا الا ضربنا غتعطينا 56. داكوغ هنا بنفس الطريقه كما شرحت هنايا. دونك حساب بها اقواس باقي الضرب جوج الضرب هنا ابخي الضرب درت لا ديفيرونس عطاتني 36,8. هنا بنفس الطريقه لا ميثود عندنا 18,4 كتعاود نكتبها مره واحده تفتحوا قوس. اللي حيدنا تبقى 6 موان حيدنا ما تبقى 4. 6 موان 4 فيها 2 و 2 فوا هادي 18,4 عطينا 38,8. هنايا بنفس الطريقه عندنا حساب بها اقواس بدون اقواس نكومونس بار مولتيبليكاسيون ديفيزيون. سبقنا لا مولتيبليكاسيون تري سامبل. ابخي هنايا ما كاين لا مولتيبليكاسيون ديفيزيون. دونك العمليات من اليسار لليمين. دونك عندنا 10 بلس 12,5 عطينا 22,5 موان 20 عطينا 2,5. داكوغ هنا بلا ميم ميثود عندنا واخا يكون عندنا 4 كيما قلت واخا يكون عندنا 4 ارقام 5 ارقام 5 العمليات 6 العمليات. المهم هنا اللي كيتعاود هو 2,5 نكتبوه. لا شحال بقى هنا 4 نحطو بلوس هنا. حيدنا هنا شحال بقى 5 موان اللي كاين هنا. حيدنا هنا تبقى 8. دونك هنايا عندنا 3 ديال لي لومبر اوتوماتيكمون يكون 2 تحت منها. دونك 2,5 فوا 9 هنا 4 بلس 4 بلس 5 9 موان 8 تعطينا 1 وهذا 2,5 فوا 1 تعطينا 1. دونك بالنسبه ليكزرسيس 4 طولنا في هذا الفيديو هذا. بالنسبه ليكزرسيس 4 هذا الاكثريه جاوب عليه صحيح. الاكثريه جاوب عليه صحيح. داكوغ عندنا 4 موان ا ما عنديش المهم 4 فاكتور ا موان بي غتمشي مع هذه هي 4 فوا ا بلس 4 فوا بي. 4 فوا هنا 4 ا موان 4 بي يعني. دونك هذه مع هذه بخي. داكوغ يعني هذه مع هذه. هنايا 4 بي فاكتور 2 يعني 4 فوا 2 8 بي. فين كاينه 8 بي كاين هنا. دونك هذه مع داكوغ. هذه ا فوا 12 بي هي 12 ا بي. داكوغ هي هذه قدامها. هنايا 5 بي. دونك ها هي وهذه هي. داكوغ هذه هي داكوغ. بالنسبه للفيديو الاخر غنشرحوا فيه ليكزرسيس 5 ان شاء الله.